أهلا بكم مشاهدينا في عدد جديد من برنامج مراسلون، برنامج فرانس 24 الذي يعنى بتقارير مراسلين عبر العالم. في حلقة هذا الأسبوع مع الزميل جوناثان وولش. أهلا بك جوناثان. وجهتنا بوركينا فاسو، هذه الدولة الصغيرة الواقعة غرب أفريقيا باتت تشكل الحلقة الأضعف في الحرب ضد الإرهاب بمنطقة الساحل. ففي غضون بضعة أعوام فقط بسطت الجماعات الجهادية سيطرتها شمال البلاد باتجاه مالي والنيجر، أو ما يعرف بمنطقة الحدود الثلاثة. هي المنطقة التي عدت منها جوناثان، وهناك من يطلق عليها أيضا اسم مثلث الموت، حيث تكبدت قوات أمن بوركينا فاسو خسائر فادحة في الأرواح، ويبدو أنها عاجزة عن وقف زحف الجماعات الجهادية نحو الشمال. سنتابع بعد قليل التقرير الذي قمت به جوناثان، وهو يسلط الضوء على مأساة السكان المدنيين نتيجة غارات الجهاديين. لكن قبل ذلك جوناثان، نود أن نتعرف أكثر على الظروف التي قمت خلالها بإنجاز هذا التحقيق. في البداية كان من المقرر أن ندخل إلى شمال بوركينا فاسو برفقة الجيش النظامي، ولكن بعدها لم نحصل على الضوء الأخضر من طرفهم، بل منظمة اليونيسف هي التي وافقت على أن ترافقنا إلى شمال البلاد، وبالتحديد إلى مدينة دوري في الشمال الشرقي، أين تقوم المنظمة بعمل رائع لخدمة النازحين ولا سيما الأطفال منهم. ويمكنكم أن تتخيلوا مدى صعوبة الوصول إلى هذه المنطقة الخطيرة. شروط التصوير كانت صارمة للغاية، وكان علينا احترام المهلة الزمنية المحددة. برنامج تصويرنا كان يتغير كل مرة. ولكي أوضح لكم الصورة أكثر، عشية سفرنا بسيارة سقطت قذيفة على الطريق الذي يفترض أن نسلكه، وكنا على وشك إلغاء سفرنا، لكننا تمكنا في الأخير من السفر إلى مدينة دوري. ابقى معي جوناثان. مشاهدينا، نرحل بكم إلى منطقة مثلث الموت بالساحل الأفريقي لنتابع تقرير جوناثان وولش ومراسلة فرانس 24 من وغادوغو كاليدوسي، أعدته إلى العربية مفيدة برهومي، وسنعود بعد ذلك. ملاذ هش للسلام في منطقة تتقدم فيها الجماعات الجهادية يوما بعد يوم، ملجأ أخير لآلاف العائلات التي وجدت نفسها في الشارع. في شمال بوركينا فاسو التي تعصف بها أعمال العنف، لم تتعرض مدينة دوري لضغط كهذا في السابق. hokkoɓe ñamdu ɓeydu ɗum laatanake ɓoye saƴƴa ngala cekko ngala suudu ngala kakol ko jalda e bawɗe Allah tan ɓe jooɗi. woɓɓe ɓe fu jaratana gorol dooli ga, ndiyam wala, hunde fu wala. هؤلاء النساء هربنا من منطقة أربندا قبل بضعة أيام، من بينهن من نجون من الأسوأ ويردن الإدلاء بشهاداتهن. في نهاية ديسمبر عام 2019 أعلن تنظيم الدولة الإسلامية مسؤوليته عن غارة ضد القاعدة العسكرية في المدينة، ما أسفر عن مقتل ما لا يقل عن 7 جنود و35 مدنيا في يوم واحد. لكن إلى جانب ما تقوم به الجماعات الجهادية، هناك العنف المستمر بين الطوائف والذي خلف مئات القتلى، ظاهرة حديثة في بوركينا فاسو. هنا يظهر السكان بفخر تضامنهم. رب الأسرة هذا يستقبل يوميا الكثيرين. yimɓe garɓe gaaɓe fay mo nanta fulfulde so min jiiɗi fu min kollan ɗum
jokkira no tawri min ni ɗo fuu mo heɓay to wona fey si wari ga fay si reedu jamma so wi kam wala fuu to waala fuu cuuɗi ɗiɗi ɗi ka ɗum tan ñeɓiran. يشكل الأطفال العدد الأكبر من النازحين، أكثر من 60% منهم دون سن 18 بحسب الأمم المتحدة. فقد أصبحت المدارس هدفاً رئيسياً للجهاديين. من وجهة نظرهم المؤسسات التعليمية الناطقة بالفرنسية تنشر الثقافة الغربية في البلاد. دوري ما زالت في مأمن حتى الآن، ولكن هذا لا يعني أن الخطر قد زال عنها. هذه التمارين متكررة لترسيخ ردود الفعل الجيدة لدى التلاميذ. تم إغلاق حوالي 2500 مدرسة في البلاد بسبب انعدام الأمن. قتل العديد من المعلمين. مناطق بوركينا فاسو الواقعة على الحدود مع مالي هي الأكثر تضرراً. مدير المدرسة هذا يوافق على الحديث شرط عدم الكشف عن هويته. Autour de la ville de Dori, les écoles sont en train de se fermer. Si vous ne partez pas, on va venir vous abattre là-bas. Donc, ils sont obligés de partir. La population, les enseignants sont obligés de bouger. Je me sens très frustré parce que la religion, elle n'est pas comprise. Elle n'est pas comme ça. L'islam n'est pas comme ça. Pas du tout. هنا كما هو الحال في جميع المدارس في المدينة، الأقسام الدراسية مكتظة ويحتاج العديد من الأطفال إلى مساعدة نفسية. Il y en a qui ont des parents qui ont été tués. Et il y en a, la menace approchait d'eux, les parents préféraient vraiment dévancer. Tous ces enfants, ils arrivent souvent traumatisés. On les met en groupe de travail, là, on voit déjà leur comportement. De par leur comportement, leurs propos, on sent qu'ils sont vraiment touchés. L'éducation, elle est forcée, il faut qu'on la donne aux enfants. Il faut qu'on leur donne ça, on ne peut pas arrêter. C'est un devoir pour nous. المساعدات الإنسانية أصبحت ضرورية لمواجهة الوضع. في دوري تمول منظمة اليونيسف جزءاً من تكاليف استقبال الأطفال وإيوائهم في حالات الطوارئ. مسؤول من بعثة المنظمة التقى في هذا اليوم مدير المدرسة. Chaque jour, c'est avec son lieu de déplacé. Chaque jour, c'est des enfants qui viennent s'inscrire. Donc, il me dit que par mois, ils ont plus d'une centaine qui viennent. Il me disait tout de suite que vraiment, ils sont en train de faire face à encore des difficultés de place, malgré les tentes qui sont là. Et les enfants, s'ils ne partent pas à l'école, c'est aussi dangereux parce que rien ne prouve que demain, ils ne vont pas rejoindre l'autre camp. المعسكر الآخر هو معسكر الجماعات المنتمية إلى تنظيم القاعدة وتنظيم الدولة الإسلامية. هذان التنظيمان اللذان يقفان وراء الهجمات التي تضرب بوركينا فاسو. التنظيمان يتمركزان اليوم بقوة في شمال البلاد. لفهم هذا التمركز بشكل أفضل نزور الزعيم المحلي البارز في المنطقة وأمير منطقة ليبتاكو الذي يستقبل العشرات من زعماء القرى هذا اليوم. الكثيرون لجأوا مؤخراً إلى دوري. Un matin, ils sont assis, des gens ont fait irruption, ils ont commencé à tirer, ou bien ce qui se passe, c'est qu'un groupe vient, il leur donne un ultimatum de quitter le village avant, 72 heures avant. Donc, ils partent. C'est comme ça, ils sont eux-mêmes très surpris. De plus en plus, les taux se resserrent sur Dori. Donc, attention de ne pas perdre le Sahel parce que si le Burkina perd le Sahel, l'Afrique va perdre le Burkina. سلطته رمزية بشكل أساسي، لكن الأمير الذي تصغي إليه الحكومة معروف بصراحته، وقد حذر منذ فترة طويلة من العزلة والتهميش في منطقة الساحل. C'est une zone qui a été oubliée depuis 50 ans. Développement de la région, manque d'infrastructures, l'eau, l'électricité, les écoles, la multiplication des écoles coraniques, des gens qui étudient qui, pendant des années qui n'ont aucun débouché. Évidemment, si des groupes viennent, ils sont très fragilisés. مدينة دوري تعيش من تجارة الماشية مع النيجر المجاورة. المدينة تقع على حافة ليبتاكو غورما أو المعروفة باسم منطقة الحدود الثلاثة.
حيث يشن تنظيم الدولة الإسلامية هجمات دامية منذ العام الماضي، وهذا هو المكان الذي يتمركز فيه الجنود الفرنسيون التابعون لقوات برخان وجنود دول الساحل الخمس. على بعد 180 كيلومترا جنوباً تقع مدينة بيسيلا، وهي المنطقة التي تستقبل أكبر عدد من النازحين. عددهم في بوركينا فاسو حوالي 800 ألف نازح، عدد يزيد 10 مرات عن العام الماضي. هنا أيضاً تتزايد الهجمات. Pour le site de distribution de Pisla, en moyenne, c'est 5000 bénéficiaires par jour. Chaque jour, il y a tel problème ici. Et les gens aussi, bon, il ne faut qu'à déguerpiller les localités. Par exemple, même s'il n'y a même pas 2 jours de cela, un village pas loin d'ici, il y a eu une embuscade des policiers. ذلك الهجوم قتل فيه ما لا يقل عن 3 من ضباط الشرطة قبل مرورنا بقليل. قوات الأمن التي تستهدف بانتظام تبدو غير قادرة على وقف العنف. لذا منذ بداية عام 2020 تم اللجوء إلى المتطوعين المدنيين لتأمين البلاد. بعد أسبوعين من التدريب سيعملون كمساعدين للجيش. بالكاد بدأ التجنيد، ولكن في كايا عاصمة المنطقة الشمالية الوسطى يقول العديد من النازحين إن صبرهم قد نفد ويلوحون بحمل السلاح. الأصوات تتعالى للتحذير من خطر انتهاكات المتطوعين، لكن هؤلاء الشباب الذين فروا من الشمال يرون أن هذه المخاوف لا أساس لها من الصحة. ميليشيات الدفاع عن النفس المسماة بكوغلويغو تعمل في بوركينا فاسو منذ سنوات. هذه الميليشيات نسبت إليها العديد من المجازر التي ارتكبت بحق المدنيين. من بين هذه المجازر ما حصل في يورغو في الأول من يناير عام 2019. بدأ كل شيء بالهجوم على جماعة مسلحة، مما أودى بحياة زعيم قرية وابنه. الهجوم أدى إلى الانتقام من أقلية الفلان ذات الأغلبية المسلمة، وأدى إلى مقتل 49 شخصاً بحسب الأرقام الرسمية، غير أن أرقاماً أخرى تشير إلى سقوط 210 ضحايا. الوجهة الآن إلى العاصمة، حيث تؤكد السلطات ضمان اتخاذ كل الاحتياطات لاختيار المتطوعين. Les volontaires sont choisis au sein de leur communauté, par la communauté et validés ensuite après enquête de moralité par les forces de défense et de sécurité, essentiellement par l'armée. Nous avons besoin de ces volontaires-là. Le risque, il ne peut pas être limité à 0. Mais la question aujourd'hui, c'est, nonobstant tout ce qui peut avoir comme risque, il est plus important pour nous d'avoir cette participation des populations plutôt que de rester statique. لضمان أمن البلاد لا ترفض الحكومة أي حل. فقد استهدفت العديد من الهجمات القاتلة وغادوغو بين 2016 و2018، ولا سيما واجهات هذه المطاعم في الشارع الرئيسي للمدينة. منذ ذلك الحين تقول قوات الأمن إنها أحبطت خططا أخرى لهجمات هنا. نجاح نسبي للغاية بحسب هذا الصحفي الاستقصائي الذي يراقب يوميا تقدم الجهاديين. بالنسبة إليه البلد على حافة الهاوية أكثر من أي وقت مضى. On surfe sur cette situation, sur cette relative accalmie sur cette partie en fait du pays. On se dit que la classe politique, toute tendance confondue, opposition comme majorité, n'a pas pris la mesure de la situation. Les provinces en fait de l'Oudaran frontalière avec le Mali, vous avez le Soum également, et vous avez de l'autre côté en fait la province du Yaga frontalière avec le Niger qui se retrouve dans la zone du Liptako ou Gourma justement, qui sont en grande partie contrôlés par les groupes armés en fait terroristes. سلمت بوركينا فاسو مؤخرا الرئاسة الدورية لمجموعة دول الساحل الخمس، وعلى الرغم من التدهور الأمني تعتقد السلطات أن جهود التحالف ستؤتي ثمارها. Il faut que nous focalisions nos efforts sur un point,
c'est la zone des 3 frontières qui a été définie comme une urgence. Il y a eu des échecs dans la zone, il y a une certaine fragilité de la défense et de la riposte de nos États dans cette zone-là. Il faut la faire monter en puissance, mais je crois que l'union de nos États dans le G5 Sahel est une obligation pour pouvoir maintenir et gagner ce conflit-là. لكن مثل جيرانها على بوركينا فاسو اليوم مواجهة انتشار فيروس كورونا. هذه الأزمة الصحية وعواقبها الاقتصادية من المرجح أن تكون لها انعكاسات كبيرة على الحرب ضد الإرهاب، فالبلاد تتوقع انخفاضاً ب4 نقاط في نموها خلال هذا العام. عملية برخان التي تقودها القوات الفرنسية لمكافحة الإرهاب في منطقة الساحل الأفريقي تتدخل بانتظام شمال بوركينا فاسو، لكن يبدو جوناثان أنها لم تتمكن حتى الآن من حسم الأمور في المنطقة. نعم، صحيح أن القوات الفرنسية ضمن عملية برخان تقود عمليات منتظمة في منطقة مثلث الموت كما وضحناه في التقرير، وبالتالي في شمال بوركينا فاسو التي سلطنا عليها الضوء في تقريرنا تحدثنا عن منطقة جيبو والتي تطرق إليها تقرير منظمة هيومن رايتس واتش. إذن الفرنسيون تدخلوا مرارا في منطقة جيبو لكن دون تحقيق انتصارات عسكرية حاسمة، وهناك انتقادات متزايدة أمام غياب نتائج ملموسة. من مظاهر هذه الانتقادات مثلا المظاهرات المتكررة التي شهدتها مالي في الآونة الأخيرة، حيث يندد المتظاهرون بغياب نتائج ملموسة من وراء تواجد القوات الفرنسية في منطقة الساحل. جوناثان، في ظل انتشار وباء عالمي بسبب فيروس كورونا المستجد كوفيد-19 لا يمكن أن نتجاهل بوركينا فاسو. أشرت في آخر تقريرك إلى احتمال أن تتسبب الأزمة الصحية في عرقلة الحرب ضد الإرهاب، هل من تفاصيل؟ في الوقت الراهن الأرقام الرسمية فيما يتعلق بفيروس كورونا ليست مثيرة للقلق بشكل خاص. سجلت مئات الإصابات ومات العشرات منهم بسبب فيروس كورونا حسب الأرقام الرسمية، لكن يجب أن لا ننسى أن الجائحة أصابت أفريقيا الغربية وبالتالي بوركينا فاسو في وقت متأخر، بالتالي توجد مخاوف من تفشي العدوى في الأيام القادمة لا سيما بين صفوف النازحين في شمال البلاد. وهناك يعاني الناس أصلا من أزمة إنسانية وقد يعمق الفيروس من آثارها إن تفشى في المنطقة. والتخوف الأكبر هنا هو انشغال الدولة البوركينابية بمكافحة جائحة كورونا، وهو ما قد سيتيح الفرصة للجهاديين من أجل التكاثر في شمال البلاد. شكرا جزيلا لك جوناثان والش لتسليطك الضوء على الوضع في بوركينا فاسو. إلى هنا نأتي مشاهدينا الكرام إلى ختام هذا العدد من برنامج مراسلون. أخبارنا تبقى متواصلة على فرانس 24. شكرا لكم وإلى اللقاء.